اسمع، خممت في حاجة، لو كان يبقى لك نهار واحد في حياتك واش دير فيه؟ نشرب من الكيسان تاع الصالون، jamais شربت فيه. حقا نسيت باه نسقسيك، وانت كون يبقى لك نهار واحد في حياتك واش دير فيه؟ انا نديرها سكارة، نروح عند قاع الناس اللي نعرفهم، نتسلم من عندهم قاع مليون مليون، بعد نقول لهم غدوة نرجع لكم دراهم، نروح للغربة، من بعد يجيني ذاك الحنين الى الوطن، بعد عاود نرجع للبلاد. بصح في نهار ما نقدرش. بصح واش استفدت هكا؟ يعني غدوة تموت وتزيد غا في عذابك وتموت مدين. concentrer معايا، شغل ال carcasse اللي راك حاملها فوق راسك. انا كي نسمع هكذا نولي ما نضويش. اخرج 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 ديك. غدوة كي نموت دراهمي اللي هما دراهمهم يديروا لي بهم دفينة وطعام منا، و en même temps يقولوا بلي السيد هذا مات مقلة ما عندهاش. زلنا في الحكاية تاع المقلة تا كنا نهضروا لك عليها، تجبد لنا المقلة هذه اون فهي مليحة كي تموت، شغل الناس اللي يعرفوك نتايا شغل ما ينقصهم والو، شغل يحسوا باللي ما كاينش عبد منهم منقص، شغل الخصال اللي راني رافدها انايا راك رافدها نتايا. ما كاش كيف نشرح لك المضمون، لاخاطش راح ندخل في اللغة العربية وراني رايح نهرد لها دين ميمات باباه الحلو. هي تيتو عليا، هي انت هي تلحقني انايا انت. والله ما سمعتك. انت هي تلحقني انايا انت. الله يصفر وجهك ان شاء الله. لكن يكون يبقى لي نهار واش ندير فيه؟ نروح للجريكه نشرب من فمها direct، تجيني ما تسقسيني واش راك دير، نقول لها ما بقى لي غير نهار واحد في حياتي، نجرب المتعة تاع الشرب من فم الجريكه دون استعمال الكأس. قلبك عامر بالايمان. وانا كون يبقى لي نهار واحد في حياتي نروح ندخل اليوتيوب نتفرج الفيديوهات كاع تاع زعيم الكوميدي من ال A لل Z. هنا راني معاك، اول مرة نتفقوا في حاجة، نقولوا تبدلت الحالة من نهار ولات غير ساعة. في ديك الساعة واش دير؟ في ديك الساعة نروح نقرا رياضيات، خاطشي الساعة هي ربع سوايع تاع maths، شغل تعاود تكسل الوقت. تقرا رياضيات راك كامل قواك العقلية، ياك روح موت direct وخلاص.